ذلك. تشوفوهم sur cassette، à partir de là كل واحد يعرف وين المهمة تاعو مع العون. الساعة 9 ليلا ذات أربعاء، ونهاية أسبوع يكثر فيه الهرج والمرج على إيقاعات الشاب والشابة وتبريحات الرشقة ومداهمات مباغتة دورية ضمن نشاط الشرطة القضائية بتيزي وزو. كي ندخلوا من الباب ال groupe direct. شكون عنده سؤال؟ للشهادة، هذه الأماكن المشبوهة امتصت جزءا من البطالين بأن وظفتهم كزفافين يعبدون طريق الهربة لهؤلاء، وهمس على النقال ليك ليك جو la police، و la police يغيرون المسلك المعهود نحو تيكزيرت ويخلطون حساباتهم. خلاص، c'est bon. عندك كنين اختي؟ بليده. بليده، وهذه؟ شراقة. شراقه. انت يا اختي؟ مستغانم. مستغانم. انت منين اختي؟ انسان. انت وين تسكني؟ بومرداس. بومرداس. Vous êtes d'où؟ خويا الجزائريه من جزائرية، منين؟ تمنراست؟ لا لا، أدرار. أدرار. وانت واش تخدمي؟ Ménage. واش تخدمي عند ابراهيم الشيخ؟ نخدم entraîneuse. Entraîneuse. واش تونطريني؟ فيها un cachet تخلصي par Le cachet على واش؟ هاد نخدمو des entraîneurs، consommation، c'est tout. شكون المعلم هنا؟ قلت لك انا نخدم عند ابراهيم. عند ابراهيم. شحال عندك كنتي تخدمي هنا؟ هذه 2 mois. 2 mois. واش تخدمي بصح؟ نخدم chanteuse. Chanteuse، chanteuse تاع من chanteuse؟ تاع من؟ ايه. واش تغني؟ راي؟ راي. انا قاعدة، انا هنايا، انا قاعدة في البار برك ونخدم cabaret. Des fois ب 3 مليون، ب 3 مليون، ب 4 مليون صورها في الشهر اختي، ما نكذبش عليك. بس انا عندي كل حد نزيد لخويا مليون 900 مليون يكون عندي، نحس ما ناكلش بال 3 jours، بال 4 jours. كيفاش تخلصي؟ خلصي بالسمانه ولا بالشهر؟ نخرج بالسمانه 300 mille مع زدنا رشق، هذيك هي، ça dépend على حسب les clients. بصح اختي يا اخي normal، علاه حنا كنا نخدموا في Alger normal. كيف هذا كاع ماشي زدلا la pilule و entraîneuse pour eux c'est un métier. C'est un métier، c'est une incitation à la débauche. اغراء، ممارسة الاغراء. صح؟ في محيط لا يقل دنسا عن سابقه، فتيات تستعبدن بإرادتهن فيما تسمينها أو تقنعن أنفسهن بأنها مهن، من الشقراء إلى السمراء ومن مختلف الولايات جئنا إلى تيزي وزو ليأوي هذا المكان المنزوي بتكزرت مفاسدهن، القط عليها شهيدا. يختوي. متزوج؟ مازال ماشي متزوج، صح، معليش، مكتوب ربي. واش راك دير هنا؟ ها ان شاء الله، اما لا خير وحده منا وسترها وديرها طريق المليحه، معليش، au moins تدي اجر. كيفاش؟ واش بها les deux yeux تاعك راهم؟ الضاربة امرأة والمضروبة امرأة في مباراة ساخنة للفوز بحبيب الجيب والمتعة. وانت رشقه تدري تخدمي من 6 تاع العشية حتى 6 تاع الصباح وتزيدي زربيه. L'esclavage هذا يسموه، هاد les passeports تاع البنات. هذا يحكمهم لهم chantage، غدوه الصباح كي تحب تخرج من الخدمة هذه ما يخليهاش. عييتوا، رفدتوا بزاف، ها؟ معليش معليش، بعد العرس. داخله في الخدمة، معليش. معليش. صعد الروح مرسلا لحنه ينشد الملا أنا لله وللوطن. هو الفيديو هنا. ها شحال عندكم هنا تخدم؟ عندي واحد عام. عام هنا. ايه بصح شكون يخلصك؟ ايه انا نخلص روحي دراهم ندير روحي. ديم la caisse. تخلص روحك مادام تدي 5 6 ملايين 7 سكاين العط هنايا. راني شاربه بالك واحد 7 ولا 8 تاع ويسكي. ما كيش خايفه؟ شكون ربي يخاف من ربنا. سبحانه على كل حال mais انا كي ما على بالي بلي نخدم في ال milieu ما نخافش. صافي هذه خدمة حرام، هذه حرام لا نخدموا فيها، انا نخدموا بعرقنا. اما لا من بعد يعطوك ال registre de commerce تفتحي entreprise. ديتونا اليوم غدوه طلقونا ولا غير غدوه ولا ما على بالي الشهر تعاودوا تولوا تلقاوني في البلاصة نفسها فيها تاويل. داروا فيها التاويل كاين. فيها. ما درتو ما درتو انتوما مازال. جينا نديرو وقفتونا شادين. ويا لفرحة هذه الشابة وهي تودعنا وكأنها تزف إلى عريسها. فرحانين؟ فرحانين والله غير فرحانين والله غير غاية، ça y est هنونا، ça y est c'est bon. كيفتي بزاف. ها يقول انا بالقبيلي يا سيدي. انا فرحان مقارنة صوفي. فرح مليح. نعم انتصم غير ذورا. واش معناتها؟ واش انتص تسمى ça y est نرقدو. معناتها؟ C'est bon toute la nuit, toute la nuit la musique.